مادام ذكرنا توقفنا في اغنية جميلة جدا اللي كانت عملت كذلك ضجه اخرى، هي كاع نساء تاع المرحوم حسني اللي كنت فيها. نشوفوا مع المشاهدين، نعاودوا نذكروا هذا النغم الجميل جدا مع الفنان جانا المغناوي في هذا النغم للمرحوم حسني. شحال فيا ما على بالهاش العرب ويا الله. يا عنسان يطوف عند ربي ما يجونيش كلي مع قلبي. شطوها عليا قالوا لها بوجي ويا الله. وعشكم الليل انا فيتي وشوط مكان. هذا المرحوم شاب حسني قاعد سادي من اجمل الاغاني اللي كانت عملت حاله. نشوف فنانة ذكريات جميلة، شفت وانت تتبع في الاغنية غصت بزاف، ورجعنا شوية الاجواء تاع التسجيل تاع هذه الاغنية. فكرتني بزاف هاد الاغنية فيها حتى المخرجة قالت لي من في غرفة التحكم كل عاودوا رجعوا ال 20 سنة اللور ويتفكروا الذكريات الجميلة. هذه عندها عندها مده. هذا الكليب هذا والكليب اللي فات ثاني دارها لك رايك، قلت لك درناهم في لحظة واحده. اليوم سجلت ديالك، يعني غدوه من داك سجلتوا وغدوه هاد من داك الاغنيه. كنا عايشين واحد جو تاع فنانين تاع كي الابداع. المخرج، كي ما كانش الغش في الفن، ما كانش الغش وما كانش commerce. كاش تجاره. كاش التجاره، كاش عندنا التجاره. نعدي على رقبتي كيما قالوا لي باش دار غير يكون دير هذا الكليب، ما خلصت فيه دور وما بغيتش نخلص، كانت باش نعمر.